أصعب إحساس كي تشوف واحد بدا من بعدك واليوم سبقك بالنتائج والنجاح، وتبدأ تسقسي روحك وش ناقصني أنا. بزاف ناس يظنوا باللي النجاح مرتبط بشكون بدا الأول أو شحال عندك مدة في المجال، لكن الحقيقة أنه النجاح ما عندوش علاقة بالوقت فقط. كاين ناس عندهم سنوات في نفس البلاصة، وكاين ناس في أشهر قليلة تبدلت حياتهم. الفرق الحقيقي يكون في أول حاجة الاستمرار، ثم الانضباط، ثم طريقة التفكير، ثم التعلم من الأخطاء. كاين شخص يخدم كل يوم حتى بدون نتائج، وكاين شخص يخدم يومين ويوقف أسبوع. كاين شخص يتقبل النصيحة ويتعلم، وكاين شخص يبقى يعاود نفس الأخطاء. وأكبر غلط تديره أنك تقارن رحلتك برحلة شخص آخر، لأنك ما تعرفش شحال تعب، شحال فشل، وشحال ضحى باش يوصل. كل واحد عنده توقيت مختلف. يمكن تأخرك اليوم ماشي لأنك ضعيف، يمكن لأنه ربي سبحانه راهي هيئ فيك لشخصية أقوى ودروس أكبر ونجاح يدوم أكثر. قولي بصراحة، عمرك قارنت نفسك بشخص بدا من بعدك ونجح قبلك؟ ركز على تطورك أنت، لأنه السباق الحقيقي ماشي مع الناس، السباق الحقيقي مع النسخة القديمة نتاعك.